السلام المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ نتوما بخير؟ نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد mini routine، غير واحد شي شوية ديال الروتين. المهم نسجل الحضور كما تنقولوا، وكما قلت لكم حيت مشغولة شي شوية، المهم غادي نصور معكم غير شي شوية باش ما تبقاش بلاصتي خاوية كما كيقولوا لي بزاف ديال الناس، كيقولوا لي عافاك ديري لنا des routines. المهم كما قلت لكم غادي ندير معكم غير العشاء وغادي ندير واحد الخريجة، وما غاديش، المهم ما غاديش نصور لكم داك المحل. malheureusement كيحمقني داك المحل، ولكن ما ديتش معايا التليفون حيت كان كيتشارجا ليا، صافي خليته. المهم غادي ندير معكم العشاء وغادي نوريكم المشتريات اللي خديت وبالاثمنه ديالهم، وغادي نغسل معكم الماعن. يعني صافي هادشي اللي غادي ندير. ودابا ندوزو لاول حاجة في الروتين. المهم ما تديوش على صوتي قبل عرفتو كنت متكيه وكنهضر وجيت بحال اللي كنهضر في البير مع التليفون بعيد على فمي. المهم هنايا اول حاجة في الروتين، واخا normalement هذه المرحلة الاخيرة ما غيسبقتها معكم. المهم هنا من مورا فاش رجعت من داك المحل المشتريات، فاش خديت داكشي اللي غنوريكم، جيت وغسلت الماعن حيت كنت خليتهم، واخا زعما ما خليتش بزاف. كانت عندي واحد الجاره ديالي وشربت معنا اتاي، صافي وقتنا كنهضروا بزاف، ووصلت لي الوقيته باش نمشي لداك المحل باش نشري، صافي وخليت الماعن ما غسلتهمش، ودابا عاد كنغسلهم. المهم غادي نغسل معكم هاد الماعن وغادي نوريكم المشتريات وغادي نوريكم العشاء. صافي هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا ما تمشيو فين. بالنسبة للمشتريات اللي خديت غادي نوري لكم داكشي اللي خديت واللي عقلت على ثمنها غادي نقولها لكم بحال ديما، واللي ما عقلت على ثمنها راه سمحوا لي، حيت داكشي البسيط ما كنرد ليش البال. المهم غادي نبداو بهذا هاد الشامبو. المهم كما قلت لكم غادي نبدا لكم بهذا، سميتو تريزيمي، واحد الشامبو اللي هو زوين. المهم هذا خديته ب 40 درهم، وخديت هاد l'écran هادي سميتها سونسيليس، راه معروفة زوينة. هادي شريتها ب 4600، يعني 230 درهم باش خديتها. وخديت هاد نيفيا، هادي ديال soin de jour، دايرة 1500، يعني 50 درهم و500. ايوا حسبوها دابا نتوما. المهم وخديت هاد ال bain douche هذا في parapharmacie. داكشي اللي قال لي مول الماكياج قال لي هادو ديال parapharmacie راه زوينين، 35 درهم، زوينين ما كيضروش الصحة. نحاول نبين لكم مزيان باش تاخذوا فكره. سميتو Secret Love، بحال دوك les parfums ديال Victoria's Secret. المهم دوك راكم عارفين الاثمنه ديالهم. وخديت هاد ال Benetint ب50 درهم. هذا مورد ديال الحنيكات، كديري كيجيك زوين la couleur ديالو. المهم غادي نحاول نوريه لكم كيفاش داير داخل. هكذا داير، مع تليفوني فيه الفلاش ما هكذا داير. المهم كنحاول نوريكم مزيان. المهم كما قلت لكم هذا 50 درهم. وهاد الماسكارا زوينه، دايرة 60 درهم، كيخليها لي ب50 درهم. المهم هاد الماسكارا غزاله، كتطول الرموش. المهم هاد الخضرة هادي راه معروفه. وصباغات الموف، انا كنحماق على شي حاجة سميتها الموف شي حاجه. المهم الصباغ ديالي كاملين موف وحمر، تنتسطى على الموف. المهم قيمة 20 درهم باش خلاها ليا. وهذا كاين في الشنايف ولكن حار، عرفتي فيه الفلفله. انت تقريبا خلى لي بشي 30 درهم. المهم هكذا داير. و Glysolid حتى هي زوينه، هذه دايرة 30 درهم. هذا غير كريم ديال les mains. وباش تميزوا ما بين الاصلي والمقلد، الاصلي كتكون فيه هاد البلاكه هنايا والمقلد كتكون فيه هنايا. المهم غير الناس اللي بغات تاخذ فكره. وجوج اقلام 40 درهم، 40 درهم. وهاد ال miroir هادي راه معروفه، كاينه عند كلشي. وهاد النضيضرات المهم نحلوهم نوريهم لكم حتى هما. المهم وريتكم غير شوية منهم حيت باش ما يجينيش الفيديو طويل. وهادو حمالات الصدر. المهم بلا ما نوريو هادشي اللي خديت. وعطاني هاد المقبط فابور، كنشكرو بزاف، الله يعطيه الخير مسكين داك السيد. فين ما خديت عنده كيعطيني شي حاجة فابور، وكيقول لي الا ما عندكش غير خديها حتى تجيبي الفلوس. شكرا ليه بزاف، كنقول ليه الله يسهل عليك. وهادو مشايات 50 درهم. وقيلا اول مرة كندير لكم شي فيديو فيه الصندالات. المهم هادو راه زوينين. المهم هادشي اللي كاين في المشتريات، داكشي ديال المكياج. وندوزو لداكشي ديال القص. المهم ماشي القص بزاف، غير شي شويه. المهم خديت هاد الاملو هذا، شفتو غير par hasard عجبني وخديتو، داير 50 درهم وقيله باش خلاتو فيه كيلو، يعني لترو. زوين هذا، ماشي ديال التعاونيات، هذا واحد الشركة اللي كتصاوبو، ماشي تعاونيه. المهم زوين ديال الكاوكاو بصح، ماشي ديال اللوز. صافي خديت زيتون هذا خضر وهذا حار وال fromage rouge. صافي هادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي كاين المشتريات. باقا غادي نشري. الا حطيت لكم la vidéo قبل ما نكمل داكشي اللي بغيت، يعني راه ما غاديش نبينهم لكم حتى الفيديو اخر، وشوف تشوف على حسب شنو خديت. ولا شريتهم قبل ما نحط الفيديو راه غادي نعاود لكم. ودابا ندوزو لحاجة اخرى. المهم خليكم معايا وما تمشيو فين. بالنسبة للعشاء هنايا غادي ندير ال BM، يعني البيض ومطيشه. هنا درت بصله قطعتها دواور وخليتها حتى تشحرات، وزدت عليها حتى هي مطيشه دواور والعطريه. العطريه غادي ديروا جميع العطريه. صافي بعد ما تشحر كديروا لها المهم هنايا غادي ندير العصير البربه اللي كندير واحد العصير. المهم غادي ندير هنا عصير البربه. هنا ديال البربه وليمونه غير وحده وواحد الحامضه وجوج بنانات. المهم دابا غادي ندوز نقي هادشي وهانتوما معايا. هذه راه مسلوقه، سلقتها ونقيتها، ودابا ندوز نطحن. ديما فاش تبغيو تطحنوا شي حاجة اللي فيها الليمون والبنان، ديما صدقوا الليمون لتحت هاد البنان. كما درت انا هنايا، درت اول حاجة درت الليمون والحامض، عاد درت عليهم الباربه والبنان والسنيده وطحنت كلشي. صافي هنايا غادي ندير العناصر كاملة في Moulinex وغادي نطحنها وغادي نرجع لكم. وهنايا صليت العصير هكذا كيجي رائع، وانتم حرين، بغيتو تكثروا السكر كثروه، بغيتو تقللوه قللوه، حيت اصلا في البربر. هذا الزيتون مشرمل في مطيشه والحامض الثومه والعطريات وكيجي زوين. ودابا نحط باش نتعشاو. المهم هانتوما معايا. وصافي هنايا بديت كنحط في العشاء. صافي هنايا حطيت داك البيض اللي صاوبت درتو في الطبيسيل، وحطيت داك الزيتون اللي صاوبنا بمطيشه ب la sauce tomate، وهذا الحار هذا درت غير واحد الطبيسيل حيت غير انا اللي غادي ناكل تقريبا، خواتاتي ما غاديش ياكلوا هما داكشي. صافي وكبيت كاس الكاس راني تالفه، كبيت العصير في الكيسان، وصراحة جات الطبيله غزاله. هذيك الشلاضه جات من الصباح ديال الخس، صراحة جات الطبيله زوينة، واخا غير بالبيض ومطيشه جات عاطيه للعين. ماشي ضروري ديروا شي حاجة كبيرة للعشاء ولا الغدا ولا، المهم هو انكم تعرفوا كيفاش تنظموا الطبيله. المهم هو تعرفوا كيفاش تنظموا الطبيله، وماشي غير الطبيله، وكيفاش تنظموا حياتكم. يعني راه اي واحد بغى يعيش راه ساهل باش يعيش، غير هو يعرف كيفاش يسير الحياة. وكما قلت لكم بلا ما نطول عليكم، وصلنا نهاية الفيديو، وهكذا كان الروتين ديال البسيط. وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله، وان شاء الله نجيكم من جديد. و bye bye عليكم، وما تنساوش abonner.